أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من
وكفر ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم ديارهم
صدق الله.